السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله بكل نعمة أنعم بها علينا في حديث أو قديم، والصلاة والسلام على إمامنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه في هذه الأيام المباركة أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، من سنة النبي صلى الله عليه وسلم الإكثار من التكبير في هذه الأيام العظيمة في المساجد وفي الأسواق وفي البيوت وفي كل مكان. كان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعبد الله بن مسعود يخرجون إلى السوق لا يريدون شيئا، أي لا يريدون شراء شيئا من الأغراض، وإنما يكبرون، فيكبر الناس بتكبيرهما: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. هذه سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، كلمة قصيرة عن موضوع أرى أنه من الأهمية بمكان. يقول الله سبحانه وتعالى: وفي الأرض آيات للموقنين. هذا الكون العظيم الذي خلقه الله سبحانه وتعالى بأرضه وسماواته، هذا الكون العظيم يدلنا على عظمة الله تبارك وتعالى وعلى وجوده جل في علاه. فمن نظر إلى هذا الكون ونظر إلى هذا الإتقان في خلق الله تبارك وتعالى علم أن وراء هذا الخلق ووراء هذه القدرة ووراء هذه العظمة ووراء هذه الآيات وهذه البراهين وهذه الدلالات إله عظيم جل في علاه سبحانه وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى يقول: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. من نظر إلى السماوات والأرض ففيها آيات ودلالات لأهل الإيمان، لأهل القلوب المتعلقة بالله تبارك وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر. هذه الآيات العظيمة دلالة عظيمة على وجود الله سبحانه وتعالى جل في علاه. ويقول الله سبحانه وتعالى مقسما بالأرض: والأرض وما دحاها، والأرض وما دحاها، فأخرج فيها الأنهار وفيها البحار وفيها المحيطات وفيها الأشجار وفيها كل ما خلقه الله سبحانه وتعالى، سخره الله سبحانه وتعالى لهذا الإنسان. يقول الله سبحانه وتعالى أيضا مقسما: وهذا البلد الأمين، وهو جزء من هذه الأرض. ويقول الله عز وجل: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. ليس هناك أحد عندما تسأله تقول له من خلق السماوات، من خلق الأرض، لن يستطيع أن يقول إلا الله سبحانه وتعالى جل في علاه. ويقول الله سبحانه وتعالى: أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. هذا الملكوت العظيم الذي خلقه الله سبحانه وتعالى، فهو ملك عظيم وملكوت عظيم خلقه الله سبحانه وتعالى جل في علاه. ويقول الله سبحانه وتعالى كذلك: وفي الأرض آيات للموقنين. في الأرض، في هذه الأرض، آيات للموقنين، وآيات دلالات عظيمة على خلق الله سبحانه وتعالى جل في علاه. للموقنين أي لأهل اليقين الذين يوقنون بالله تبارك وتعالى ويعلمون بوجوده سبحانه وتعالى جل في علاه. وأتى بكلمة آيات في هذه الآية، وهي منكرة للدلالة على عظم تلك الآيات وتلك الدلالات على الله تبارك وتعالى، وفي نفس الوقت على كثرتها. ومن يعرف مراد الله سبحانه وتعالى بمثل هذه الآيات هم
أهل الجيولوجيا وأهل علم الأرض وأهل علم الكون الذي خلقه الله سبحانه وتعالى جل في علاه. وهنا يدعون الله سبحانه وتعالى إلى عبادة عظيمة، وهي عبادة التفكر في خلق الله تبارك وتعالى. فتعالوا أيها الأحبة نفكر في خلق الله سبحانه وتعالى في هذا الكون العظيم وفي هذه الأرض التي خلقها الله سبحانه وتعالى. نحن الآن في جزء من هذه الأرض في أبها، وفي هذا الجامع المبارك في جزء من أبها، وكذلك المنطقة الجنوبية، ثم بعد ذلك المملكة العربية السعودية، وبعدها دول الخليج، وبعدها دول العالم العربي، وبعدها دول العالم الإسلامي، وبعدها دول العالم. إنه خلق عجيب خلقه الله سبحانه وتعالى في هذه الأرض. فأنت تمشي مسافات وبالكيلومترات تمشي وتقطع هذه الأرض، تجد فيها من العماير، وتجد فيها من المزارع، وتجد فيها من الأنهار، وتجد فيها من الجبال، وتجد فيها من كل ما خلقه الله سبحانه وتعالى في هذا الكون، وهو دلالة على عظمة الله سبحانه وتعالى جل في علاه. هناك أيها الأحبة الشمس التي تأتينا منها الطاقة في كل يوم، وهذه من الخلق، وهي مسخرة سخرها الله سبحانه وتعالى مثل ما سخر الأرض لهذا الإنسان الذي خلقه الله سبحانه وتعالى. كم تبعد الشمس عن الأرض أيها الأحبة؟ الشمس كم تبعد عن الأرض؟ تبعد عن الأرض 150 مليون كيلو متر. هذه الشمس ولو قربت قليلا لأحرقت الأرض، ولو ابتعدت قليلا لتجمدت الأرض من البرودة. من الذي وضعها في موقعها؟ إنه الله جل في علاه، إنه الله سبحانه وتعالى جل في علاه. عندما ننظر إلى هذا الأمر وإلى موقع الشمس وإلى موقع الأرض، فقد وضعها الله سبحانه وتعالى في موقع متوازن من هذه الكرة الأرضية التي نعيش عليها. الأرض كذلك مهيئة للحياة في طول يومها، فلا هو قصير ولا بالطويل، وجاذبيتها تجعل الكائنات تتحرك فيها بيسر وسهولة. عندما يصعد رواد الفضاء إلى الفضاء فإنها تنعدم الجاذبية، فكأنهم يطيرون في الفضاء. أما نحن على الأرض فنحن على ظهرها، لأن الجاذبية مناسبة لعيش الإنسان وعيش الحيوان وعيش الطيور وعيش الأشجار على هذه الأرض. فهذا خلق عجيب خلقه الله سبحانه وتعالى جل في علاه. كذلك الله سبحانه وتعالى خلق في هذه الأرض غازات. الأكسجين لن نستطيع الحياة إلا بوجود الأكسجين الذي نتنفسه في كل وقت وفي كل حين، ولو انقطع علينا ثواني لغادرنا هذه الدنيا. من الذي أوجده؟ إنه الله سبحانه وتعالى، غاز الأكسجين. وتجد الإنسان إذا جاء عنده كتمة في صدره أو في غير ذلك أنقذوه بالأكسجين في المستشفى، مع أن نتنفسه والحمد لله بصحة وعافية مما بثه الله سبحانه وتعالى في هذا الكون العظيم. أيضا ثاني أكسيد الكربون، وهو الذي يخرج منا في الزفير عندما نخرجه من صدورنا، ثم تتلقاه الأشجار فتستفيد منه، وهذا خلق الله. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. هذا خلق الله سبحانه وتعالى في هذا الكون العظيم. أيضا عندنا بارك الله فيكم كوكب الزهرة. كوكب الزهرة ضغطه مرتفع جدا، 150 ضغط، 150 ضغط ضعف ضغط الأرض. كذلك الحرارة، حرارة كوكب الزهرة من 200 إلى 700 درجة مئوية، حرارة عالية جدا. لا يستطيع الإنسان أن يعيش على ظهر هذه الكوكب، ولكننا نستطيع والحمد لله أن نعيش على هذه الأرض. كذلك عطارد.
كم درجة حرارته؟ 450 درجة مئوية، يعني تحرق الناس إحراقا لو عاشوا على هذا الكوكب. أما هذا الكوكب فدرجة حرارته يعني مناسبة لعيش الناس والحيوانات والطيور على ظهرها. كذلك المريخ درجة حرارته في النهار 12 درجة، وأما في الليل فناقص 62 درجة تحت الصفر. إنه خلق الله سبحانه وتعالى في هذا الكون العظيم. هذا بارك الله فيكم بالنسبة لخلق هذا الكوكب العظيم وهو كوكب الأرض. نأتي على الأمر الآخر وهو التفكر في الأقوات التي جعلها الله سبحانه وتعالى على وجه هذه الأرض، فنجد المياه ونجد الطعام ونجد الحبوب ونجد الطيور ونجد الحيوانات التي يأكلها الإنسان مما أباحه الله سبحانه وتعالى وأحله. فقد عاش على وجه هذا الكوكب أعداد لا يعلمهم إلا الله سبحانه وتعالى، وعلى وجه هذا الكوكب يعيش الآن أكثر من 7 مليار إنسان، كلهم يعيشون ويأكلون ويتوظفون ويعملون وفي الشركات وفي المؤسسات. من الذي أوجد لهم هذه الأمور؟ إنه الله جل في علاه سبحانه وتعالى. إذن هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. أيها الأحبة، هذا خلق الله سبحانه وتعالى في هذا الكوكب العظيم الذي خلقه الله سبحانه وتعالى لنا. ولذلك أيها الأحبة يجب علينا أن نتجه إلى الله سبحانه وتعالى بقلوب مؤمنة وبقلوب موقنة وبقلوب متعلقة بالله تبارك وتعالى، تعلم أن الله هو الخالق، وأن الله هو الرازق، وأن الله هو المحيي، وأن الله سبحانه وتعالى هو المميت. فنعبد الله سبحانه وتعالى حق عبادته. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالله سبحانه وتعالى سخر لنا هذا الكون بسمائه وأرضه وجباله وبحاره سبحانه وتعالى. سخر لهذا الإنسان كل ما خلقه على وجه هذا الكوكب ليعبد الله سبحانه وتعالى ولا يشرك به أحدا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، بقي من العشر 6 أيام، بل 5 أيام، لأن اليوم العيد لا يحسب، فنستثمرها أيها الأحبة. هي أيام عظيمة جدا، أفضل أيام العام. من فرط فيما مضى فلا يفرط فيما بقي. يوم عرفة ب2 يكفر الله عز وجل به 2، فلنجتهد ونسارع إلى طاعة الله صياما وقياما وقراءة للقرآن. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.